شامة وعلامة سبحانه، من أنشأه جل صفاته قسما بنور المصطفى وصفاته. لم يخلق الرحمن مثل صفاته المسك، المسك والكافور من عرق النبي، المسك والكافور من عرق النبي، والند والإبسير من وجناته، يا عاشقين محمدا، يا عاشقين يا عاشقين محمدا وجماله، يا عاشقين محمدا وجماله، صلوا عليه تزعلوا بصلاته نجرا عليا، لئن وصلت ضريحه لأمرد الخدين في عتباته، وأقول لعيني أنظري حرم النبي، أنظري حرم النبي، أنظري وتمتعي، هذا جمال الكون من وجناته جادة جادة جادة، شعاب الأبطح المكي صوب المطر، بارك الرحمن في صباح ليل المغمر، يسفر عن وادي العقيق لغرين السفر، مبشرا بمحمد، مبشرا مبشرا بطالع السعد بخير البشر، العربي الهاشمي ذي الجبين الأزهري، بالمصطفى الأمي والمطيب المطهري، بالمتوكل الأمين الصادق المبرر، بالحاشر والعاقب والشافعي يوم المحشر، يا بالفاتح والخاتم للرسل مغفل أسري، بالروف الرحيم المزمل المدسر، بالقسم الضحوك والغتال ماحي النكر محمد، بالسراج الشاهد الهادي البشير المنير محمد بن هاشم بن خالد ابن مضري، خير الأنام كلهم باديهم والحضر، إذا بدا سيدي رسول الله في حلة من فاخرات الحبر، معتجرا حما حمامة سوداء فوق المنبر، أخجل نورا نورا غمر الصحو المنير المبدئ، وإن تجلى للوفود في الرداء الأخضر، سما أزاهير الرياض قب يوم الممطر، صورته الجميلة أبهى الصور، لا بطويل بائن ولم يشم الغصر، غواه
أحسن من قد الغضيب النظير. يا مزكي الخوف النواجي في الشسوع المغفر من كل مامون الغفار، مرقب مصبر إن جزت عن والي العقيق نحو سلو. فانظري تلك الغباب البيض إن عاينتها فكبري. وقفت تجاه الحجرة العلياء حجرة النبي، أقف تجاه الحجرة العلياء خير الحجر معظما حرمتها مقبلا للجدر. وسن على عرضها الأنيس العرصات النظر، وعفر الخد على ذاك الجناب ناطري. حي رسول الله، حي من خيم في ذاك الجناب الأطهر. وقف تجاه الحجرة العلياء تحية طيبة من العبيد الأصغر. قل يا صاحب الجاه المديد الشامل المنتشر، وذا الحمل المنيع والباس الشديد الأطهر، لئن أسأنا أو بدا منا اجتراء القرر، فإن صفحك صفح القادر الكريم. يا رسول الله عمن يجتري نحن، وإن كنا ذوي جرم عظيم خطر من زمرة منسوبة إليك دون الزمر، فغر عليها يا رسول الله. وإن جنت فاستغفري، أو وهت فغوها، أو قهرت فاستغفري، كيف أنت يا رسول الله عزنا نخاف باس التتر. يا لله يا سيدنا النبي، سيدنا النبي أشمل علينا النظر. لله يا سيدنا الرسول أشمل علينا النظر. لله يا بلبتول أشمل علينا النظر.